ها ولد، قوم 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 قوم، على الفيسبوك قاعد. قوم قوم اقرا، قوم قوم اقرا. شنو؟ قوم نظف. قوم عمي، لا تقرا، ارسم. قوم نظف. ابتليت، صرت اخو كان كبير، ابتليت. قوم قوم نظف، قوم. اي ملتهي على الفيسبوك بهاي موبايلاتك وسوالفك. قوم قوم، الغرفة قلبتها قلاب وسخت. قوم خليني يا اخي، خليني على الفيسبوك، على هاي مكلب لي. خليني اباع الحاتف، اباوع باوع نور الصك. يا اخي خلينا، ايش عندك انت وياي؟ باع هاي الفيسبوك، شوف هاي الغرفة، انا شو علي؟ انا شو علي؟ الغرفة الواحدة، شو اسمه، اللحاف هو الواحد ينزل، شو علي؟ هو اصلا انا نايم وهو الواحد يجي ينزل ويغطيني. خلينا قاعدين فيسبوك، كوكو، ويتشات، تانجو، فايبر، فايبر. ما تقول لي شنو السالفة؟ رحمة لوالديك، لك صيح علي، انا اخوك كبير. لك كان اخوك كبير، لك كان لحيتي خلصت، الثوم مال السوق خلصت على لحيتي، بس دا اطلعها تغلط علي. وليك ولك حمزه، انه مسميني حمزة الطيب على الفيسبوك، كاتب لي حمزة الطيب على اليوتيوب، وكاتب على الفيسبوك سوالف حمزة العراقي. وابشر، راح تخبرني، راح تموتني. الله ما يجيب يدز لك هاي الحديث، انت غير اطول مين دي على البنات؟ شلون دي يصادقنك؟ ادري واحد كذاب، خمار علاج، كذاب 56. ما تقول لي مين دي يصادقنك؟ مين؟ يا كوكو، يا فيسبوك، يا اصبر لي، نوب صيح عليه. مو انا اعلمك شلون منه وشلون راح اتعامل وياك. انا راح اتعامل وياك، انا اعلمك. اقرا، اجي اروح اجي القاك تقرا، تاكل الكتاب، تاكله اكل، كتاب تاكله اكل، تشقه شق، يجي الكتاب شقه شق شقه وتاكله والشربه يتملخ تملخ، هيك اريدك تطببه منه تطلع منه، تاكله والشربه وتجي شقه تموته، هيك الكتاب تمت على راسي. هسه اقرا وهسه اكلك الكتاب اكل، تدلل. اقرا نقرا، تدلل. هسه هذا فراشم راح اصفط على عيونك. الله، بيت ابو بيتون صار قد ما يعرف. الله، بيت ابو بيتون. يونس محمود الكتاب سمعته، قال اكله وشربه وتشقق تشقق. يعني اليوم يومك يا بطل، اليوم نلعب جولة علي. اليوم الله جابك. ايش قال لي؟ تاكله وتشربه، شققه شققه، قبل شققه الكتاب، شققه شققه شققه. اليوم شقك وشق ابوك، اليوم شق عن على ابوك. لا ابو حتى حمورابي هذا جاب لنا العلم، هذا حمورابي نعلى على بيك. شقك وشق ابوك اليوم، مثل ما قال اخوي. ايش قال؟ ايش قال اخوي؟ اليوم شقك شق ابوك، قال تاكله. قال اكله، شقيته بعد، قال لي تاكله وتشربه بعد. خلنا اشربه. يوم اكلك وشربه. لا خلص يا امي، سوف اقتل اخي. اوه، اكلته اكلته وشربته وملغته وسويت لك بيه اشكال. انا حمزة، لك انا حمزة الطيب، ماكو كل شيء. شوفه، روح شوفه، روح شوفه، روح شوفه، روح اقرا فضايحي وتعرف عنواني. تقرا وتنجح والعالم تحبك. والله شوف لي الكتاب سويت لك بيه، سويت فيه كتاب، وين؟ شوفني اياه، خلتني اسالك. شربته وكلته. ما انا حمزة، انا حمزة، تريد نغشك؟ قابل يا امي، سوف اقتل اخي. حمزة الطيب على حمزة وبعد حمزة. عافية عافية عافية.